السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الشقة ممتازة في ال centre ديال مدينة حد السوالم بجوج ديال الواجهات. مازال كتواجد عندنا في الطابق الأول أو الثاني أو الثالث، للمساحة 115 mètre carré، للثمن جد مناسب. إخوان، تبارك الله ما شاء الله، عندك ثلاثة ديال الغرف، جوج ديال الحمامات، la cuisine اللي جات équipée، زائد الصالون. تبع معايا الفيديو، تبع معايا الفيديو باش تعرف الثمن واش هوته او ماشي هوته. على بركة الله، كما كتشوفوا الباب ديال l'entrée هو هذا الباب ديال تركيا. يعني صراحة finition ممتازة. هاد الشقة جات تقريبا لجميع المرافق العمومية. كما شفنا الباب ديال l'entrée هو هذا، كنلقاو vasque بالمراية ديالو، تبارك الله ما شاء الله، صراحة خدمة نقية. كنلقاو البراكار لتحت، كنلقاو الحمام على اليسار ديالنا. صراحة فصالة ممتازة، فصالة عصرية، عندك الصباغة ديال الخيال. الصالون جا على اليمين ديالنا لهاد المربات ديالو بهاد القوس الممتاز، بهاد ال finition، place TV، تبارك الله ما شاء الله. المساحة 115 mètre carré مربع وبجوج ديال الواجهات. كنلقاو ال séjour، كنلقاو الصالون بالصباغ ديال الخيال، وفصالة اللي جات ممتازة تبارك الله ما شاء الله. عندك ال LED les spots في ال plafond. اللي قدامك المسجد، وجميع الغرف عندهم إطلالة على الشارع. كما شفنا الصالون اللي هو هذا اللي جا كبير تبارك الله ما شاء الله. كنلقاو ال séjour اللي جا مربع بهاد الفصالة الممتازة. من جميع الغرف و la cuisine جو معزولين على الصالون. ان شاء الله غادي ندخلو المطبخ اللي جا رائع وممتاز واللي جا كبير تبارك الله، وفيه جوج ديال الباكوات. عندك balcon على اليمين و balcon على اليسار، عندك ستيكو la cuisine، تبارك الله ما شاء الله. عندك الفران، عندك بلاصة الثلاجة، عندك بلاصة machine à laver، les hottes مازال كاسيس هو غادي يركبو ان شاء الله باذن الله. عندك حتى ال balcon زائد شرجم. la cuisine اللي جات كبيرة تبارك الله، عندك السيكو في la cuisine. كما شفنا la cuisine اللي صراحة خدمة، وعندك الشمس. كنلقاو الغرفة بالنسبة للبيبان ديال العود، عود ماشي عود لتر. او طرز. عندك الشمس وغرفة النوم ديال الوليدات جات في الشوكة اللي عندها جوج ديال الشراجم. القبص simple. عندك الصباغ ديال الخيال في اللون الاخضر المفتوح. عندك البلاكار، بارك الله ما شاء الله. ما تنسوش تدعموا القناة ديالكم باش ديما يبقى يوصلكم الجديد. للمساحة 115 mètre carré. بالنسبة للعود ديال البيبان، الغرفة الثانية اللي جات كبيرة تبارك الله ما شاء الله. عندك ال LED في les spots في ال plafond. عندك الصباغ ديال الخيال في اللون الاصفر. عندك الشمس. تبارك الله ما شاء الله. غادي نشوفوا اخر غرفة suite parentale اللي بالدوش ديالو واللي جات عامرة تبارك الله ما شاء الله. شوفوا مولاي الشمس داخل، شوف شوف شوف، تبارك الله ما شاء الله. كنلقاو البلاكار على اليسار زائد حتى الحمام اللي جا ورا من ال placard. ال sanitaire روكا. عندك جليش ال plafond. عندك البارك هنايا. هاد الشقة جات deux faces، عندها جوج ديال الواجهات مشمشة تبارك الله على جوج جوية. للثمن 74 مليون مقابل للتفاوض. بالنسبة لل première. بالنسبة للطبق الثاني 71، 73 مليون مقابل للتفاوض. بالنسبة لل troisième étage 72 مليون مقابل للتفاوض. مازال لنا الحمام الرئيسي. عندنا ستيكو في شكل رخيمي. الحمام الرئيسي هو هذا الرشاش. عندك جليش ال plafond، ال sanitaire، عندك ال vasque اللي جا من الدخلة تبارك الله ما شاء الله. اخوان هذا هو العرض ديال اليوم، كنتمنى لكم التوفيق والله يسخر للجميع. اللي ما عندوش الله يجيب ليه، واللي عنده الله يزيدو. ما تنسوش تدعموا القناة ديالكم. عنكم الله واحبكم في الله، الله يسخر الجميع.